مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. انتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، حبيت صوركم البحر هيك، كنا قاعدين رواق وصوت البحر جميل. قبل ما نطلع نتغدى عند أهلي، كنا معزومين على دجاج مشوي، فحبيت أعملكم فيديو صغير وبسيط. وصراحة القعدة حد البحر بتجنن، وكان الطقس هلأ عنا بلبنان كتير رائع، يعني فيكن تقولوا نحنا صيفنا، وكان كتير في عجق. وهيدي ست جيجي الحلوة، ما قدرت نزلكن الصوت كامل لأنه بتعرفوا الأغاني على البحر والموسيقى بالسيارات صوت كتير عالي، بس حبيت دخلكن لقطة هيك بسيطة وصغيرة. وهذا سعد وحمودي قاعدين بالسيارة، وما شاء الله شو كان في بحر، وهيك هوايات نسمتها كتير حلوة. وهون طلعنا عند الماما، كانت مبلشة بشوي دجاج. يعني نحن عنا نهار الأحد لازم تكون العيلة بتتجمع ويصير في مشاوي. هون حطينا، هون اليوم استحلينا نعمل جوانح دجاج. عادة بنشوي نحن مشكل فخاد ورك وهالقصص، بس حبينا استحلينا اليوم يكون جوانح دجاج. وما شاء الله يعني حبتن كبيرة. شو رأيكم بشوينا؟ عن جد القعدة نهار الأحد مع الأهل كتير حلوة ورائعة، وبتحسوا حالكم بتعبوا منها طاقة كتير حلوة، وخصوصا لما بنتجمع كلنا مع بعض. هون ريحة الدجاج، يعني شو كان بدي أقولكم، ما شاء الله. الماما ما بتعمل أي خلطة للدجاج نهائيا، يعني بس منملح ومنحط، لا مندخل بهارات ولا مندخل أي شي. وهيدا كان المنظر نحن وعم نشوي. حبيت اخدتكم لقطة بسيطة، تحس الواحد اوقات هيك نظره بيعطي لقدام، بينبسط هيك بلقطة بسيطة. شو رأيكم؟ وصحة وهنا لإلنا ولإلكم يا حلوين. هون خلص أول فوج، ماما بتحطهم بطنجرة وبتحط الغطا دغري ليضلوا ساخنين، بس نخلص لنقعد كلياتنا مع بعض. هون اختي حبت تقطع الجوانح وتحطهم بسيخ، وصراحة طلعوا كتير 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 طلعوا طيبين هيك هن ومقطعين. مين بيشوي مثلنا وبهالطريقة وبنفس الطريقة؟ وكان ما شاء الله يعني بنحطوا، بس تحطون بطنجرة وتغطون وبنحطوا على على الطاولة ساخنين. ما قدرت احط لكم الاصوات لان ما شاء الله نحن نهار احد بتكون اصوات كتير عالية ولاد وبتعرفوا انتم، فحبيت هالمرة نزل بس صوت. ويا سلام على صحن البطاطا وتبسة الثوم، يا ليل ويا العين. هالغنية انا واقفة على البحر كتير سمعتها. شفتوا طريقة التقطيع كتير، يعني جربوها تطلع سوبر رائعة على فكرة، كتير حبيتها انا. هون كنا عم نحط الأكل، ما قدرت أصور أكتر، بتعرفوا انتو مشان العجق أول ما كنا عم نحط الأكل.